السر اللي يخليك تخفف وتهدي دقات قلبك في 10 ثواني بس. السر في العصب الحائر، هذا العصب اللي يربط الدماغ بالقلب والرئتين والمسؤول عن الوظائف الحيوية اللا إرادية مثل التنفس والهضم. لما تاخذ نفس وتطول في الزفير أكثر من الشهيق، أنت ترسل إشارة للعصب هذا تقول له اهدأ، الوضع آمن. على طول يخف نشاط الجهاز السمبثاوي ويشتغل جهاز الباراسمبثاوي المسؤول عن الراحة والاسترخاء. الدراسات الحديثة توضح أن 4 إلى 6 أنفاس بطيئة في الدقيقة كافية لتخفيض ضغط الدم وتهدئة نبض القلب بشكل ملحوظ. الموضوع مش سحر، التنفس الواعي علم وممارسة تصبح عادة مع الوقت. خذ أنفاس عميقة وراقب كيف جسمك كله يهدأ.